السلام عليكم متابعين معرض سماء اربيل للديكور فرع ميسان. اليوم وفرنا لكم الورق الجدار الجديد اللي وعدتكم به قبل اسبوع. هذا الورق الجدار الجديد اللي وصلني هسه، هذا الورق الجدار الجديد خامايته جلد، نسبة الجلد 80%، ثخين درجة أولى. هذا موديل وصل، هذا الموديل الثاني، هذا الموديل الثاني، موديله كلش حلو ومرتب، خامايته جلد، نسبة الجلد 80%. عندنا النوعية هذا موديل، العفو، هذا موديل ثالث همه، هذا موديل الثالث، هذا موديل الثاني، نوعيته كلش هم حلوة وممتازة. عندنا هاي نوعية وصلت همه، كلش موديلها حلو ومرتب. هذا الموديل اللي وصل، خاماية جلد حفر، نسبة الجلد 80%. وصل عندنا اليوم الكورنيش، وصل عندنا اليوم. رجحها يا عمر، رجحها. هاي نوعية كورنيش وصلت، هاي نوعية كورنيش، هاي نوعية مال كورنيش هم وصلت، هاي نوعية كورنيش، هاي نوعية كورنيش الأبيض السادة، موديل حلو مرتب. هاي نوعية، هاي نوعية همه وصلت لنا. وصل البلاستيك هم، البلاستيك هم وصل. عندنا هذا السيليكون وصل، متوفر منه حاوية كاملة، متوفر منه جملة ومفرد، جملة ومفرد، ضمان الطبي. زين الطبي ضمان. هذا السيليكون أبيض متروس درجة أولى، النوعية الممتازة، تاريخ الانتهاء 10/6/2022 تاريخ الانتهاء. متوفر منه جملة ومفرد، جملة ومفرد متوفر منه حاوية كاملة. المنشأ تركي، المنشأ تركي الأصلي. عمر رجع هاي عمر، تركي، المنشأ مالته تركي الأصلي. هذا اللي وصلنا قلنا عليهن كلش حلوات. هذا الموديل كلش حلو مرتب، خلنا ندني هذا الموديل كلش حلو ومرتب، وصل هسه. وان شاء الله بالطريق جايات عندنا نوعيات كلش هواي همه، عندنا نوعية اضافية. عمار طلع الجديد اللي ما عارضينه، الجديد الايطالي. لا هذا الايطالي، طلع لي اياه، هذا الايطالي هذاك مفتوح الجو، طلع لي اياه خلي يشوفونه. موديلاته كلش حلوة. يفتح لي هذا، افتح لي هذا موديل الورد كلش حلو هم مرتب. هذا الموديل، هذا الموديل يمك يمك، هذا موديل هم وصلنا جديد، موديله كلش حلو مرتب همه. افتح لي الثاني، الثاني الايطالي الثاني، هذا الاخر شيء وصل لنا. اي لا اللي بصفة، اي هذا اللي بصفة المفتوح، شوفوا لنا اياه، هاي يشوفونه. العنوان قطاع 30 شارع المدارس مقابل مرطبات الربيع، هذه مرطبات الربيع تصير مقابلنا كلش. العنوان قطاع 30 شارع المدارس مقابل مرطبات الربيع، هاي مرطبات الربيع. وين الثالث؟ من تخلص افتح البوستر هم وياك. الجلد الفوم اللي جاي يقولون لقينا ب1500 ب1500، هاي النوعية أصلية 12 ملم، أعطيك بها ضمان، السمك مالتها قوية، إضافة إلى اللاصق مالها. اعطيك ضمان باللاصق مالها، قوة اللاصق، قوة المتانه مالتها. هذا اللاصق مالتها، هذا اللاصق مالتها، قوة اللاصق. هذا الورق الجدار، هذا الورق الجدار اللي هسه وصل به موديلين، موجود به موديلين. هذا الورق الجدار اللي وصل هسه. الجلد، هذا نوعيات الجلد متوفرة. هذا موديل جديد، هذا مال الجلد حجري كلش حلو ومرتب. افتح لي واحد من ال poster بس خلينا نشوف النظام ماله شلون، تشكيلته شلون. هذا نوعية، هذا نوعية، هذاك نوعية الجوزة كلش حلو، بصفة نوعية. هذا نوعية، هذا 10 ملم كلش حلو مرتب. وتقدر تضيف هنا تخليه خرز هم إله، تخلي خرز متوفر، خرز موجود، خرز إله. نوعية الأسود، طبعا دائما أنشر هذا الأسود. ليش؟ لأنه ما يبقى عندي. أحلى موديل بين هو هذا الأسود، موديل الأسود كلش حلو مرتب. هذا البوسترات، هذا ال poster، هذه الصورة مالته، يعني هذا ال poster الورقة مالته تطلع لنا. عندنا هاي السيارة، عندنا هذا الوردة السوداء، عندنا هذا، وعندنا هذا. عندنا هواي موديلات راح تتوفر ان شاء الله، بس هو الحظر شوية مأثر علينا، ما مخلينا، ما مطينا مجال، كلش ما مطينا مجال. والله عندي هواي نوعيات بالمخزن ما عارضها بعدني هنا جايفه، للورق الجدار، للجلد، للزجاج، الزجاج جميع الموديلات هاي الزجاج متوفرة عندي، جميع الموديلات الزجاج متوفرة عندي. عندنا اضافه الى الفوم، هذا متوفر، هذا متوفر، هذا متوفر، هذا متوفر، كل الفوم متوفر عندنا. العنوان قطاع 30 شارع المدارس، مقابل مرطبات الربيع، مقابل مرطبات الربيع. دوام المعرض من 8 الصبح لل1 الظهر، من 3 الظهر ل 12 بالليل.